بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ودرس جديد من دروس الرخصة الإيطالية من الألف إلى الياء. ما زلنا مع سلسلة خطوة بخطوة، ومعنا النهاردة الجزء الثاني من سلسلة خطوة بخطوة اللي هنتكلم فيها عن سينيالي دي بريكولو، إشارات الخطر، الباب الثاني. خدنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن استرادة دي فرماطة، طريق غير مستوي، وكمان اتكلمنا عن الدوسو المطب. النهاردة هناخد العنصر الثالث من الباب الثاني، سينيالي دي بريكولو. هنتكلم فيها عن سينيالي دي كونيتا المنحدر. يبقى موضوعنا النهاردة عن الكونيتا. سينيالي دي بريكولو، إشارة من إشارات الخطر. قلنا جميع إشارات الخطر 36 إشارة كلهم بيتقال عليهم سينيالي دي بريكولو، إشارة خطر. والبريكولو في ذاته يعني ما ينفعش نسميه مسمى آخر. 150 متر تشي اون كونيتا، يبقى دايما إشارات الخطر بتتواجد على مسافة 150 متر، دايما 150 متر. قال لي أي رقم تاني خلاف 150 متر بيبقى فالصو. يبقى هنا لا استرادا، الكونيتا عبارة عن استرادا بريما تشيندي بوي صالي، عكس بالظبط الدوسو المطب. الدوسو المطب كنت بعمل ايه؟ الدوسو عبارة عن صاليتا سيجويتي دونا دي تشيزا، مطلع بيليه منزل. اما الكونيتا فهي عبارة عن منزل بيليه المطلع. بنزل الاول في المنحدر اهو، انزل المنحدر وبعد كده ببدا اطلع تاني. يبقى لاسترادا بريما تشيندي بوي صالي، الطريق في البدايه بينحدر ثم بيرتفع بعد ذلك. يعني معنى ذلك دي تشيزا سيجويتا دي اونا صاليتا، عكس تماما الدوس. طبعا زي ما عرفنا دايما في الاشارات الخطر، ديفي سيمبر رينتاري مودراري لافولوشيتا، خفف السرعة. بخفف السرعة ليه؟ علشان أمنع بير أفيتاري الدانو السوسبنسيوني ديل فيكولي، علشان أمنع إن أسبب أضرار للنوابض أو المساعدين بتوع العربية أو نظام التعليق في العربة. طبعا هنا في المنحدر لابد ان نخفف السرعه منعا لالحاق الضرر بالمساعدين او سوسبنسيوني ديل فيكولي. كمان هنا مفروض انني تنيري فورتي الفولانتي، احكم قبضتي على المقود اللي هو دركسيون السياره. كواندو تشي بيوجا سيبو فيريفيكاري اكوا بليننج. طبعا هنا بتحدث في المنحدرات ظاهرة التزحلق على الماء اللي احنا بنسميها اكوا بليننج، اللي هي ظاهرة التزحلق. وطبعا ديت بتظهر اكتر لما يكون السرعة زيادة، لما يكون في اومنتا لافولوشيتا، وكمان لما يكون البنوماتيك وذاته او البنوماتيك كونسوماتو متهالك او مستهلك، بيكون ظاهرة التزحلق بتظهر بصورة أكبر. هنا لاسترادا بتروبو أليجارسي إن كازو دي فورتي بيوجا، الطريق هنا في المنحدر ممكن إن هو يمتلئ بالماء. طبعا الماء مع التراب بيسبب الفونج اللي هو الوحل. يبقى هنا الجزء بتاع الكونيتا سيبو فاري سورباساري، يبقى هنا السورباسو مسموح، يمكن التجاوز بس بشرط إذا سمحت الظروف. يعني أعمل السورباسو كون برودنسا أو كون اتنسيوني. يبقى اتنتو كواندو تو فاري السورباسو سول كونيتا، تاخد حذرك وتاخد انتباهك وانت بتعمل المانوفرة دي سورباسو سولا كونيتا. نشوف مع بعضنا بقى الأسئلة بتاعتنا وإزاي هنقدر نتعامل معاها. طبعا احنا دايما بنجيب لكم الأسئلة الصحيحة والأسئلة غير الصحيحة، يعني بجيب كل الأسئلة اللي ممكن تقابلك
في هذه الجزئية. أول سؤال معايا، السينيال ريفوجراتو برونونشا اون كونيتا، تعلم الإشارة الممثلة عن منحدر. يبقى الإشارة اللي معايا بتمثل كونيتا يعني منحدر. طبعا الإجابة هنقول عليها إيه؟ فيرو. أونا كونيتا يبقى فيرو. السينيال ريفوجراتو برونونشا اون تراتto da strada pericoloso e causa di una conetta، تعلم الإشارة الممثلة عن منحدر خطير. منحدر خطير كونيتا بريكولوزو فيرو. السينيال ريفوجراتو اون سينيالي دي بريكولو، تعلم الإشارة الممثلة عن خطر. سينيالي دي بريكولو فيرو. السؤال ده قلت تمشيه مع كل إشارات الخطر فيرو. بعد كده عندي السينيال ريفوجراتو برونونشا un tratto di strada che potrebbe allegarsi in caso di forte pioggia، تعلم الإشارة الممثلة عن جزء طريق قد يمتلئ بالماء عند سقوط المطر. طبعا فيرو. الكونيتا المنطقة المنخفضة ديت قد تمتلئ بالماء في حال سقوط الأمطار فيرو. In presenza di segnale raffigurato necessario moderare la velocità per evitare danno il sospensione، تعلم الإشارة أو عند تواجد الإشارة الممثلة يجب تخفيف السرعة لتجنب إلحاق الضرر بالنوابض أو المساعدين. فيرو. بعد كده in presenza di segnale raffigurato è necessario moderare la velocità per mantenere il controllo dei veicoli، تعلم أو عند تواجد الإشارة الممثلة يجب تخفيف السرعة وإحكام السيطرة على العربية. يبقى هنا خفف السرعة عشان تبقى عندك مقدرة إنك تعمل كنترول ديل فيكولو، تتحكم في العربية. فيرو. In presenza di segnale raffigurato è necessario tenere il volante con una presa più sicura. هنا بيقول عند تواجد الإشارة الممثلة يجب الإمساك جيدا بالفولانت اللي هو المقود. فيرو. In presenza di segnale raffigurato in caso di pioggia è necessario prevedere la possibilità دي accomunale دي acqua nel cunetta. هنا بيقول عند تواجد الإشارة الممثلة يجب إنك تتوقع تراكم أو تواجد الوحل عند المنحدر. يبقى هنا عند تواجد الإشارة الممثلة وفي حال سقوط الأمطار من الممكن إن يكون فيه أمطار متراكمة عند المنحدر. يبقى الجزء المنخفض دهوت المنحدر دهوت ممكن يكون فيه متعبي أو متواجد فيه الماء عند تساقط الأمطار، وطبعا المية بطبيعتها مع وجود الهواء والتراب بيسبب الفونج اللي هو الوحل. يبقى أقول له فيرو. بعد كده السينيالي عندي بعد كده السؤال رقم 10. In presenza di segnale raffigurato necessario prevedere la possibilità di accomunare del funghi dentro nel conete. هنا بيقول برضو نفس الحكاية السؤال اللي فات، عند تواجد الإشارة الممثلة يجب إنك تتوقع دايما تواجد الوحل نتيجة تساقط الأمطار. برضو هقول له فيرو. السينيال ريفوجراتو برونونشا اون دوسو، الإشارة الممثلة عبارة عن مطب دوسو فالسو، الإشارة عبارة عن اون كونيتا فالسو. السينيال ريفوجراتو برونونشا اون سترادا دي فيرماتا، تعلم الإشارة الممثلة عن طريق غير مستوي. طبعا هقول فالسو اون كونيتا. السينيال ريفوجراتو برونونشا اون ريسترينجامنتي دella carreggiata، تعلم الإشارة الممثلة عن تضييق في المسار. فالسو اون كونيتا. In presenza del segnale raffigurato evitato sorpasso circolando in una strada senza unico، تعلم الإشارة الممثلة عن منع التجاوز إذا كان الطريق senza unico باتجاه واحد للسير. طبعا الإجابة هتبقى فالسو. عند الكونيتا سيبو فاري السورباسو، يبقى فالسو. Il segnale raffigurato può trovarsi prima di una tratta in salita seguito di una discesa. هنا بيقول تتواجد الإشارة الممثلة على جزء من الطريق مرتفع يليه جزء منخفض. طبعا الإجابة هتبقى فالسو. المرتفع ثم يليه جزء منخفض ده اللي هو الدوسو. أما الكونيتا عبارة عن
una decisa seguita di una salita، عكس التوست تماما، falso. Il segnale figurato pronuncia un tratto di strada in cattiva stato، تعلم الإشارة الممثلة عن طريق أو جزء من الطريق في حالة سيئة. طبعا الإجابة هتبقى فالسو. ده عبارة عن una cunetta اللي هي strada cattiva stata، تبقى ديت مع الاسترادا دي فرماتا، يبقى فالسو. بعد كده عندي السينيال الفيجاراتو pronuncia un tratto di strada con pavimentazione irregolare، عند أو تعلم الإشارة الممثلة عن جزء من الطريق في رصف أو في حالة رصف غير منظم. طبعا فالسو، دي يجي برضو مع الاسترادا دي فورماتا مش مع الكونيتا، فالسو. In presenza del segnale figurato non è necessario rirentare se la cunetta presentata visibilità. عند تواجد الإشارة الممثلة من الضروري تخفيف السرعة في حالة، من الضروري خد بالك هنا non è necessario، من الضروري عدم تخفيف السرعة في حال إذا كان المنحدر محدود الرؤية، يبقى الإجابة هتبقى falso. يبقى non è necessario rirentare falso، deve rirentare falso. In presenza del segnale figurato è necessario rirentare solo. هنا عندي طبعا هنا solo، وقلنا solo مفتاح من المفاتيح السحرية اللي بتساعدني في حل الأسئلة. وطبعا احنا بإذن الله هنعمل لكم درسين 2 في solo. أنا خدت درس على solo اللي هي بتبقى الإجابة فيها دايما فيرو. هنشوف أيضا الحالات اللي ممكن تجيلي فيها سولو وتبقى فالسو، يبقى نعرف الحالات اللي ممكن سولو، لأن هنا عندي سولو 99% بيبقى فالسو، وال1% بس اللي بيبقى فيرو. ال1% ده بيساوي 55 سؤال فيرو، وبقية 4 أو 500 سؤال بيكون فالسو. نشوف مع بعضنا. Il presenza del segnale figurato è necessario rilentare solo se provengo veicolo di senza appositi. تعلم الإشارة أو عند تواجد الإشارة الممثلة من الضروري تخفيف السرعة فقط سولو، يبقى فالسو على طول في حالة قدوم عربيات من الاتجاه المعاكس senza appositi falso. Il segnale figurato pronuncia una banchina scivole، تعلم الإشارة الممثلة عن حالة طريق أو حافة الطريق قابلة للانهيار، falso una cunetta. Il segnale figurato indica una banchina scivole، تعلم الإشارة الممثلة عن قارعة طريق قايلة للسقوط، falso. الإشارة اللي معايا una cunetta. كده بشكر حضراتكم على حسن الاستماع وعلى حسن المتابعة، وحتى ألقاكم في درس جديد من دروس خطوة بخطوة. لكم مني أطيب المنى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.